اللهم بارك وزيد في ذلك خوتي المالي، تبارك الرحمن الاخوان، ما شاء الله ما شاء الله، الله يسخر لجميع الاخوان والحمد لله. الاخوان الحميمات اللي جبناهم قبيلة صورناهم، راكم شفتوا الفيديو ديال الحمام الجديد اللي جبنا. الحمام ديال الجديد كامل باكمله مشى، عندنا 14 حمامه الاخوان ان شاء الله غادا تمشي لمدينة خريبكه، غتبقاو معنا شي شوية تقريبا واحد اسبوع على حسب. معنا الاخوان الحميمات كاملين. كاين واحد الصداع ديال واحد الدجيجات جيت ما صورتهمش لكم قبيلة، هما دجيجات اللهم بارك زوين، هادو ماشي ديال الاخوان، هادي واحد الصديقة صيفطهم لي تبارك الله، ولكن راه ولعوني زوينين. ما عليناش الاخوان، كما قلنا الحمام ال top، الحمام الجميل والحمام النادر عند ياسين، حمام الزينة اللهم بارك الاخوان. الحمام كامل اللي جبناه مشى، هذا بفضل الله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال، ويعلم الله في قلوبكم خيرا ويجزيكم خيرا الاخوان. الحمد لله القناة عندنا هذه ديال الولاعه فقط الاخوان، الحمد لله، والله يسهل على اي واحد. ما علينا، عندنا 14 حمامه اللي مشات من الحمام الجديد اللي جبنا، وعندنا داك الحمام اللي كان تباع في السيمانة اللي فات، غنصيفطوا شي حاجة منه. المهم نوريكم الحمام اللي مشى الاخوان. المولمز مشاو، البلوندينات مشاو، الوحوش ساكسبي مشاو، هادشي كامل اللي راه مشى، هادو تا هما راه مشاو، هادو هما اللي غنصيفطهم دابا شي حمام ما شاء الله الاخوان. هادو اللي غنصيفطني لك تنغلط، هاد شوية هادو راه ديال تاوريرت، هادو غنصيفطهم لطنجة، واحد السيد فاسي تحول لطنجة هو اللي غنصيفط ليه هادو. هادو مشاو، هادو راه زوينين تبارك الله، هادو غيتولع فيهم واعرين. الحمام النادر ياسين حمام الزينة كيجيب لكم الحمام النادر. هادو تا هما مشاو الاخوان. عندنا الاخوان شنو عاوتاني عندنا؟ عندنا هادو تا هما المول من الساوم، هادو مشاو 14 حمام. واللي غيمشي دابا الاخوان عندنا جوجه ديال النسل، الله يذكرنا في الشهادة يا ربي امين. عندك جوجه ديال النسل، واش ما عندك عاوتاني؟ راه عندي داكشي مقيد في الورقة ولا باش الرجيم. جوجه ديال النسل مع الخنيزيه، اللهم بارك وزيد في ذلك تبارك الرحمن. مع الجوجه ديال الخنيسي، النسل مع الجوجه ديال الخنيسي. وهاد النرويج هادي غادا مع واحد القفيزه الاخوان مدينة طنجة، والآخرين غادي لمدينة مكناس. تبارك الله عليكم الإخوان، والبحث عن الجديد عاوتاني، والجديد قادم بإذن الله، قادم الجديد شي حاجة top الإخوان. خاصني الصراحة نحيد الحمام ديال مالي اللي باقي عندي هنايا باش نخوي القفوزة باش نجيبو الجديد والنادر مع ياسين. ما عرفتش كنبان تبارك الله عليكم مع ياسين حمام الزينة ديما ال top. وتولعوا الساف داخل المولود، داكشي أول مرة غنشوف هذا الوجه. راه عندنا في الصفحة وفي القناة فيديوهات ديال الأدوية، راه ماشي غير بيع وشراء، فيديوهات ديال الادوية وداكشي درناهم à l'époque الاخوان، وراه باقيين شاهدين عندنا في القناة. ومرحبا، واللي كيتصل بيا كيسولني على كيفاش يتريت الحمام وكنعطيه الدواء، راه كيعاود من بعد وكيشكرني. وانتظروا واحد الجديد جاي ان شاء الله تبارك الله عليكم، والله يسخر الجميع، الله يعاونكم.